السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل بطاطا بطعم حلو قوي هيعجبكم، بس ما تنسينيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد بأمر الله. معايا هنا 2 كيلو من البطاطا، غسلتهم كويس وقشرتهم وقطعتهم كمان شرايح عشان خاطر تستوي معايا بسرعة ما تاخدش وقت على البوتاجاز. تمام. حطيت عليهم كوباية من السكر. السكر ده كان مظبوط بالنسبة لي، كان حلو قوي. حطيت عليهم كيس من الفانيليا، وكمان هحط كمان معلقة من جوز الهند. تقدري تستغني عنها لو حابة، بس بجد هي اضافة طعمها حلو قوي. تمام. هحط هنا كوباية من المية فقط على 2 كيلو. هنبتدي نقلب. لازم ندمج المكونات كلها مع بعض عشان السكر يغلف البطاطا بتاعتي وكلها يبقى طعم واحد. نتأكد ان هي اتقلبت كويس. تمام. انا حطيتها على العين الوسط عشان خاطر تستوي معايا بسرعة. يعني البطاطا لازم تكون النار هادية شوية عشان تاخدي سوا بسرعة. هنا بقى البطاطا بتاعتي لما استوت كان فيها شوية سوائل كده، حاجة بسيطة. هنعمل ايه؟ هنشيل الغطا من على البطاطا وهي لسه على النار، ونبتدي نقلب فيها شوية كده، هنلاقي السوائل اتبخرت وبقت متماسكة وكويسة جدا، ما فيهاش اي نقطة مية. تمام. هنيجي بقى نعمل الكريمة الكدابة بتاعتي، اللي ما بغيرش الطريقة بتاعتي في الكريمة، لان بجد طعمها بيبقى حلو جدا جدا وهتعجبكم ان شاء الله. معايا هنا 4 كوبايات من الحليب. عليهم 5 معالق من النشا. في ناس بتفضل ان هي تحط دقيق في الكريمة، بس انا مش بحب. تقدري تشيلي معلقتين من النشا وتحطي مكانهم دقيق لو تحبي، بس هي بالنشا طعمها حلو قوي. حطيت عليهم 5 معالق كبار برضو من السكر. السكر ده حسب الرغبة، بس بالنسبة لي كان 5 معالق حلوة حلوة قوي. هنا برضو هنزل بجوز هند برضو بمعلقة كبيرة كده حلوة، بتخلي الكريمة برضو طعمها حلو. هنزل برضو بمعلقتين من الكريم شانتيه البودرة لو متوفر. كل الحاجات دي منكهات بتغير طعم الكريمة بتاعتنا، بتبقى طعمها حلو. كيس من الفانيليا. لازم نقلب فيها كده عشان بتتكتل معانا بسرعة الكريمة. اول ما اللبن بيبتدي يدخل على الغليان بتتكتل، فلازم نقلبها كويس. تمام. انا جبت الصينيه بتاعتي اللي انا هحط فيها البطاطا. تقدري تعمليها في نفس الصينيه اللي انتي بتسلقي فيها لو تحبي. تمام. من غير اي ماده دهنيه ولا اي حاجه، هي لما بتيجي تقطعيها بتطلع معاكي بكل سهوله، مش بتلزق في الصينيه. نفردها كويس كده في الصينيه. تمام. بنبتدي نسويها. هما ال2 كيلو انا حطيتها في الصينيه دي، اللي هي تالت واحده في الطقم بتاع البسبوسه. الصينيه الكبيره اكبر واحده فيهم، هي اللي بتاخد ال2 كيلو بطاطا.
لازم نسويها كويس بالطريقة دي عشان خاطر الكريمة لما ننزل بيها ما تبقاش حتة عالية وحتة واطية. تمام. هبتدي برضو انضف الصينية بتاعتي من الاطراف عشان خاطر ما تتحرقش معايا في الفرن. تمام. وتدي ريحة وحشة للصينية بتاعتنا. تقدروا تستغنوا عن الكريمة خالص وتحطوا لها شوية لبن كده على الوش، ورشة من جوز الهند، وتدخلوها الفرن كده 5 دقايق تحت الشواية. هتبقى جميلة جدا برضو. تمام. الكريمة بتاعتي اهي بعد ما استوت. هبتدي انزل بيها. الكريمة بتاعتي حلوة قوي. اللي مخرز فيها شوية ده جوز الهند يا جماعة، ما تقلقوش. نبتدي نوزعها كويس جدا في قلب الصينية بتاعتنا. عايزه اقول لكم ان هي كانت خفيفه جدا جدا وطعمها كان حلو قوي. سكرها كان مظبوط جدا. تقدري تستغني عن السكر خالص او تقلليه. تمام. سواء في الكوبايه اللي انت حطيتيها على البطاطا او ال5 معالق تقدري تخليهم معلقتين حسب الرغبه. بس بجد كانت حلوه قوي. تمام. بنسيبها كده على الرخامه حوالي 5 دقايق او 10 دقايق عقبال ما الفرن بتاعنا يسخن. تمام. وبعد كده بتدخليها الفرن. تقدري كمان تحطي على الوش لو عندك قشطة او معلقة سمنة بلدي، هتفرق معاكي. تمام. انا قبل ما ادخلها حطيت لها معلقة سمنة بلدي، كانت حلوة قوي. هي اللي ادت الشكل الجميل دوت. تمام. وتقدري تستغني عن السمنة او القشطة لو مش متوفر. ممكن زبدة بس ما ينفعش زيت. تمام. انا بقول لكم هنا بعد ما بردت تماما ممكن بعدها بساعة تقدري تقطعيها. تقدري تخليها في التلاجة. بعد ما تهدى شوية على الرخامة تدخليها التلاجة ساعة او ساعتين، وبعد كده تقطعيها. بس بجد هي بتتاكل سخنة في الشتاء بتبقى طعمها حلو جدا. بتتاكل ساقعة في الصيف برضو بتبقى طعمها حلو قوي. يعني هي الوصفة دي بتمشي صيف وشتاء. بجد حلوة وبتطلع القوام بتاعها مظبوط. القطعة بقطعتها مش بتتفتفت مش بتتقطع ولا اي حاجة. والكريمة بتاعتنا مظبوطة. النشا بتاعها مظبوط. ال5 معالق على كيلو الحليب. سواء كده كده انت حابة تعملي الكريمة الكدابة لأي وصفة من الحلويات بتاعتك، ال5 معالق من النشا حلوين قوي جدا على ال4 كوبايات من الحليب. بيطلع القوام بتاعها مظبوط جدا بعد ما تتحط في التلاجة. تمام. بصوا جمالها وجمال القطعة بتاعتها بجد حاجة حلوة خفيفة. اولادنا انا معظم الاولاد بعرف ان هما مش بيحبوا ياكلوا البطاطا، لكن انا عملتها كده للاولاد بجد اكلوها. تمام. كانت حلوة وعجباهم. بتمنى تجربوها وتقولوا لي تعليقاتكم. تكتبوا لي في التعليق على الفيديو ان هي عجبتكم وجربتوها. ما تنسونيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد بأمر الله. هنا بقى بعد ما قطعت كنت بقطع وادي على طول ادي للاولاد اقطع واقول لهم خدوا وانا بصور كمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.